خدعوك فقالوا أنا اتشخصت مريض سكر، إذن أنا محتاج نظام خاص بيا، خاص بمرضى السكر. والحقيقة إن مرضى سكر النوع الثاني بياكلوا زي ما أي بني آدم على وجه الكرة الأرضية المفروض ياكل. كلنا كبني آدمين المفروض نمشي على وجبة كاملة متوازنة. إيه هي شروط الوجبة الكاملة المتوازنة دي؟ أول حاجة إن تكون نشويات معقدة، يكون بروتين صحي، دهون صحية، يكون عندنا مصدر الألياف جاي من الخضار والفاكهة، يكون عندنا ألبان. هي دي شروط الوجبة الصحية. مريض السكر المفروض بياكل زي أي بني آدم طبيعي، بنتكلم على سكر النوع الثاني، ياكل زي أي بني آدم طبيعي. اللي هي الوجبة المتوازنة اللي احنا اتكلمنا عنها. نبعد عن الدهون الغير صحية بتاعة الزيادة زي الحاجات اللي بتتجاب من بره، نبعد عن الصوديوم الزيادة، نبعد عن الحلويات الكتير، كل ده كلنا. فبالتالي هو مريض السكر النوع الثاني ملوش نظام خاص بيه، بيتوصف له برضو النظام المتوازن لكل البني آدمين. مش مطالب منك ان انت تاخد جنب وان انت تبقى ليك نظام خاص بيك. عشان كده دايما بقول لما تتشخص كمريض سكر نوع اول او نوع تاني، بليز روحوا لطبيب تغذية علاجية عشان يقدر يظبط لك الوجبه بتاعتك يبقى شكلها ازاي، بما تتناسب مع اللايف ستايل بتاعك، بما يتناسب مع نمط يومك، نمط حياتك، مع شغلك، مع ظروفك الاقتصاديه. ليه؟ عشان تقدر تمشي عليه وتقدر كمان تكمل عليه. فبلاش نجتهد في الحاجات دي مع نفسنا، يقول لك لا ده انا مريض سكر فهبعد لا، مش ده مش صح خالص. احنا محتاجين وجبة كاملة متوازنة. وسؤال حلقة النهاردة بقى، اشوفكم مركزين ولا؟ قولوا لي ايه هي شروط الوجبة الكاملة المتوازنة؟ يكون فيها ايه؟ انا لسه قايلاهم.